يلا نمسح ال makeup. فاللي سويته انه جبت ال oil اللي كنت استخدمه لحتى امسح فيه الميك اب، كنت حرفيا بس احط واحد اثنين، كانت هدول التنتين يمسحوا لي كل الميك اب. بس هلا بال oil اللي عم بستخدمه جديد بحط شي 4 5، ما بعرف ليه. فرجعت له finally. Oh my god، كتير تعبنا، ما بعرف ليه. I think لأنه جينا بكير وبلشنا بكير، يعني نحن أنا ولين خلصنا على 2 الظهر ميك اب، فالموضوع من 2 للساعة هلا تقريبا 1 الفجر، يعني تقريبا 11 ساعة.